هذاك الشفرجل ديال الحنصله ياك؟ آه، ديال. شحال داير هذاك الثمن؟ 5 دراهم. 5 دراهم. مليح. هذا الاخوان إيه، بلدي هذاك. اه. واه ستي شي حاجة تكون زوينه. بان لي عندك هنا حتى التفاح ديال الحنصله ياك؟ شحال داير التفاح؟ 5 دراهم. هذا الاخوان تا هو راه ديال الحنصله. وبالنسبة للكرموس؟ نعم. كرموس شحال؟ 300. 300. 15 كيلو بركه. وا صافي دير هذا الشيء ديو الباروك ديال الحنصله. ها صوب لي شوية تفاح ولكن دير لي هذاك الخضرة. نعم. صوب لي شوية من داك التفاح ديال الحنصله ولكن عطيني غير الخضرة. الدار تيبغيو هذا الخضر هذا على الخضر بوحدو. هذوك الخضرات نقيات ما فيهم لا ما حاول ما يكونش فيهم حتى حاجة. هادو واه ديريها خضرات. هذا انت مقلوع البارح ولا؟ واه. ها صراحة التفاح فاش يكون جديد تكون فيه واحد الماء باقي فيه. ويلي. ها وغادي على الخضرات على الخضرات واه. مرحبا. ها الخضرات وما يكونش فيهم هذيك الرعده هذيك ولا شنو هي هذيك؟ لا لا لا، مش الرعد. ماشي الرعده هذيك الفراخ ولا؟ عرفت انا موالي الدار عزيز عليهم هذا الخضر هذا. لو التفاح الا ما كانش هذا الخضر.